السلام عليكم وسلامتكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ الشيف أمين العاصمي. على بركة الله جبت لكم طاجين القاضي وجماعته، كما قال طبق تقليدي ودرت له لمسة عصرية، حاجة في الخفيف في الدقيق كما قال. على بركة الله حنا نسحقوا طريفة تاع الدجاج واش ما يكون عندكم. عندنا تاني بصلة كما راكم تشوفوا، انا ما رحيتهاش مليح مليح كيما ما نديرش الزيت باسكو الجلدة تطلق شوية زيت، ودرت مغرفة لا بأس بها تاع السمن. انا نحب ماكلة تكون شوية ميدمة، وانتم اليكم اختيار ديروا كيما يهوالكم. واش عندنا تاني؟ عندنا الملح، هذه هي، ونديروا الدجاج ديالنا يتقلى مليح على نار ثقيلة حتى يدبى داك البصل بيان بيان كما يحب الخاطر. شوفوا هنايا نسات لي مغرفة تاع السمن فوق الفرن سون سمير. هاي لك هنايا زدت عويد تاع القرفة بيان سور. ونقلبو ونوقفو على الطنجرة ديالنا. ماذا بيا نقول لكم شوية بارطاج، شوية كومونتير، شوية جامات، فضلا وليس أمرا. اللي يحب الأطباق التقليدية بلمسة عصرية رانا هنايا، ماذا بيا شوية تدعيم. هذه هي. بعد ما تقلى مليح هذاك البصل والدبال كما راكم تشوفوا، هنا واش نديرو؟ نديرو شوية قرفة غبرة قيس راس المغرفة، ونديرو راس مغرفة تاع فلفل كحل. انا ما تكثروش الفلفل الكحل وما تكثروش القرفة باش ما تجيكمش مرقتكم كحلة. وعندكم هنايا الماء سخون، لي صوص بلونش يطيبوا على نار قليلة باش ماكلتكم تجي مجمرة ما تجيش شرورو، فهمتوا؟ سيرتو لي صوص بلونش. هنا نزيدو حميصة اللي كانت بيان سور مشمخة وفي الفريغو، جبدناها درنا ردينا كلش فوق الفرن دوك يطيب. بعد ما طاب صفينا ديك المرقة كيما راكم تشوفوا، نحكمو هكذا دي غام كاولا الحميصة والمريقة والفخاطين تاع الدجاج، ونديرو حبة تاع ولاد الدجاج. فوق الحبة تاع ولاد الدجاج انا زدت درت كروفات، سمحوا لي ليكيب، درت شوية فخوماج شيدار هكذا ولا واش يكون عندكم. انا نحب حاجة هذه لمسة عصرية قلت لكم تاع الفرماج، هو كيما هكذايا، ونديرو له شوية تاع المعدنوس وندخلوه في الفرن على درجة الحرارة، 150، 160. وشهية طيبة. ما بقينا نقول لكم السلام عليكم.